أهلا بحضراتكم مرة تانية مشاهدينا الكرام. كنا منذ قليل نتحدث عن ذكرى الهجرة النبوية للنبي صلى الله عليه وسلم، ودخلنا في أمور لها علاقة بمناحي الحياة وكيف نستطيع أن نوازن ما بين فكرة الأخذ بالأسباب وتوكل على الله. المسألة مش بس إن احنا نقعد نتكلم عن قيم دينية، لكن الموضوع بيتطور علشان خاطر نحسن حياتنا. الأخذ بالأسباب في حياتنا دائما بيعود ان احنا نحاول نفهم حياتنا ونحاول نفهم ايه الامور اللي عندنا، ايه مواطن القوه اللي عندنا ونحاول نعظمها، ايه مواطن الضعف ونحاول نتغلب عليها، ده على المستوى الشخصي او على مستوى المجتمعات الصغيره او حتى الكبيره. على اي حال الاستاذ حسام ابو النصر هو المدرب المعتمد والكارير كوتش. اهلا بحضرتك. اهلا وسهلا بحضرتك. واحنا كمان بصدد يعني الاحتفال باليوم العالمي للشباب، وهذا يعني اعتقد انه يمكن ان يسهل لنا ان نلقي المزيد من الضوء كيف ننمي طاقتنا، كيف نزيد في القوة والطاقة الفاعلة بالنسبة لأن نحقق ما نريده من طموحات. أستاذ حسام، يقال أو يقول البعض أنه إحنا عايشين بجزء صغير من قدرتنا اللي بنقدر يعني بنقدر نعملها وطاقتنا. يعني كان في اشاعه بس طلعت كلام مش علمي ان المخ بيعمل بجزء صغير من قدراته 15% او غيره، لا المخ بيعمل بطاقته الكامله. لكن احنا يمكن ان ننمي قدراتنا ونحقق اهدافنا دايما. ازاي نقدر نعمل ده؟ تمام. في البدايه بالنسبه للشباب كتنميه مهارات وبناء خطه ورؤيه واضحه، في كذا طريقه ممكن تعمل كده بيها. اول حاجه التطوع. فالتطوع واحد من الحاجات اللي انت لما بتعملها اول حاجه بتبني مهارتك الذاتيه، بتساعد بيها نفسك، انت اتعلمت مهاره جديده بتساعد بيها غيرك لان هو محتاج الخدمه دي، وفي الاخر بتساعد بيها المجتمع لان انت بتقضي حاجه كانت مطلوبه في المجتمع. فده بالنسبه للتطوع. الحاجه الثانيه، لو انت لسه طالب في الجامعه فالانشطه الطلابيه الهادفه اللي موجوده في الجامعات بتخليك في سن صغير تبدا تبني مهارات مطلوبه بعد كده في سوق العمل. فبتخليك اول حاجه مسؤول عن تنظيم حدث جوه الجامعه، تاني حاجه بتخليك تشتغل مع فريق فتحس بروح الفريق وان كل واحد فيهم ممكن يعتمد عليك وانت دي ليها مهارات. بالظبط. مش اي حد يقدر يشتغل في فريق. بالظبط، لان انت ممكن يكون هنفترض ان في شخص شغال في الفريق ده بس ليه شويه تريتس او صفات، ما بيحبش حد يتكلم معاه بطريقه معينه، بيحب يكون هو الليدر او هو اللي بيقود في كل حاجه، ما عندوش ان هو يطيع الاوامر لو هو ما كانش الليدر في الفريق ده. فدي ممكن تعمل احتكاكات جوه الفريق، ولو في احتكاكات ممكن توصل في الاخر ان الهدف المنشود للفريق ده مش بيحصل. فان انت تخش ستودنت اكتيفيتي او انشطه طلابيه بتعلمك قيمه الوقت، تحسسك ان انت في وقت معين محتاج تخلص فيه الحاجات دي، لو الوقت ده عدى خلاص الاحتفال يفشل. روح العمل ان انت تكون ليدر او ان انت تكون قائد للفريق ده، وبتخليك بمعنى ابسط تلمس قيمه النجاح في سن صغيره قوي. فده بالنسبه للانشطه الطلابيه. ثالث حاجه، الانترنت دلوقتي موجود عليه منصات تعليم اونلاين، في منها مجانا في منها بقيمه ماليه. اي استثمار في المنصات التعليميه الاونلاين دي بيبني جزء من مهاراتك. فالموضوع دلوقتي مش لازم انت تقوم تنزل من بيتك تسوق عربيتك تروح مكان الكورس، لا، انت ممكن وانت قاعد مكانك بتكون بتبني مهاره، سواء لغه، سواء برمجه، سواء حاجه في التنميه الذاتيه او التنميه البشريه. فانت عندك اكسسبيليتي او قدره على الوصول للمعلومات دي من مكانك. رابع حاجه القرايه. انت ممكن، مش هقول لك اقرا كل يوم، هقول لك خصص من وقتك ساعه او ساعتين في الشهر اقرا كتاب معين في المجال اللي انت عايزه. تمام. بتاخد منه عصاره خبرات ناس تانية، فبتديك فرصه انك تعيش اكتر من حياه جوه حياتك. خامس حاجه حضور المؤتمرات والندوات اللي موجوده النهارده. اي فرصه، في كود كده او في كلمه بحب اقولها، انت بتفقد 100% من الفرصه اللي انت مش بتقدم عليها. يعني ايه الكلام ده؟ مظبوط. يعني النهارده الصبح فتحت الجورنال لقيت ان في منحه تعليميه او منحه سفر. في النوع الاولاني هيقول دي منحه محتاجه ناس كويسه بس انا هقدم عليها وان شاء الله ربنا هيكرمني. في الحاله دي فانت بافتراض تساوي نسب الفشل والنجاح، فانت 50% هتنجح و50% هتفشل. لكن في شخص تاني يفتح يلاقي المنحه يقول ياه دي اكيد المنحه دي لناس شاطره قوي، انا مش هقدم عليها. في الحاله دي
انت 100% خسرت الفرصه. فاللي انا بقوله اي فرصه تلاقيها قدامك، سواء انشطه تطوعيه، سواء لا بس انت لو مش كواليفايد، يعني انا هقول لحضرتك لو فرصتك 50% و50% فهي فرصه جيده للغايه. صح. لكن الحقيقه لو اكتر من 90% انا عارف ان قدراتي لا توازي، لانه يمكن انا اتقدم لحاجه هي اعلى من قدراتي، او الريكوايرمنتس بتاعتي لا تضاهيها، لا تقابلها. صح. ما انا ممكن يصيبني احباط لو اترفضت 30 مره. تمام. هرد على النقطه دي بجزئيتين. الجزئيه الاولانيه ان انت وانت بتقدم على حاجه زي كده، فانت بيبقى عندك جزء من السيلف اويرنس او الوعي الذاتي. بمعنى ايه؟ في اوبورتيونيتي او فرصه معينه موجوده، هل انا عندي بيسموها البير مينيمم كواليفيكيشن او الحد الادنى من المؤهلات ان انا اقدم عليها ولا لا؟ والله لو انا فعلا عندي الحد الادنى من المؤهلات ده، فانا فرصتي بقت زي بقيه الناس اللي عندها الحد الادنى بالظبط، وبكوب او بنافس الناس اللي عندها فرص اعلى، فهقدم. لكن لو انا اصلا عارف ان انا مش كواليفايد، بره الموضوع، فانا بره الموضوع، بس ببدا ابني خطه ازاي المره الجايه ابقى كواليفايد، ابقى مؤهل لده. فانا من النهارده لغايه ما ينزل اعلان جديد او منحه جديده، انا عايز اعرف هو بقيه الناس ازاي عندهم بير مينيمم كواليفيكيشن او اقل حد للمؤهلات دي، وابدا ابنيه، سواء كان لغه، سواء كان دراسه، سواء كان تخصيص وقت، وهكذا. فارجع لسؤال حضرتك الاصلي اللي هو في بناء المهارات الذاتيه. اخر حاجه التجربه او الابلكيشن او التطبيق. ليه؟ لان في قاعده بيسموها ال 70-20-10 ببساطه، اللي هي 70-20-10. يعني ايه؟ بافتراض ان انا النهارده عايز ابقى مذيع، فجيت قدمت في كورس الاذاعه، فاخدت الكورس. بعد ما خلصت الكورس انا كده ما خدتش 100% من العلم، انت اخدت بس 10% من العلم. طيب امال ال 90% اللي باقي هعمل فيها ايه؟ اول 20% منهم ان انت بدات تذاكر الكورس وبدات تطلع ملاحظات، فابدا اروح اسال الخبراء في المجال ده، هو انا دي اعملها ازاي؟ طب ايه احسن طريقه ليها؟ بالطريقه دي فانت جبت ال 20% الثانيه بتاعه الخبراء، فبقى عندك توتال او اجمالي 30%. ومن ال 70% دي هجيبها منين؟ ال 70% دي هي التطبيق العملي على الارض. انت تبدا تقف وتبدا تتكلم وتبدا تجرب. مع كل مره في حاجه اسمها الكونتينيوس امبروفمنت، التحسين المستمر. في اول مره ممكن تتكلم بس تلاحظ انت في كلام بتنساه، في تاني مره ممكن تتكلم بس طريقه وقفتك او حركه البادي لانجوج بتاعتك مش مظبوطه، فتبدا تطورها. فمع كل مره بتوصل للتحسين المستمر بحد ما توصل بالظبط للنسبه اللي بنقول عليها 100%. بس طبعا ما تبقاش 100% لان كل واحد فينا مش كامل 100%، بس بتحاول توصل على قد ما تقدر 100% مما اصبحت عليه الان. بالظبط يا فندم. فده كده باختصار حته تنميه المهارات الذاتيه. سؤال صغير عشان اعتقد انه ناس كتير بتقع فيه، كلنا حتى بعد سنين من عملك، هو انت شاطر في ايه؟ يعني بمعنى انا النهارده بشتغل في هذه الوظيفه، بس يمكن انه في فرصه بديله لو كنت اشتغلتها كنت هبقى اشطر، انجح. اكتشف ازاي مهاراتي، وكل ما اكتشفت بدري كل ما قدرت اطور نفسي. يعني يمكن اكون في يعني فجاه مثلا لو حاجه باظت في البيت بروح مصلحها، بكتشف ان انا شاطر في الاعمال اليدويه. ما كنتش اعرف ده غير لما يحصل التطبيق اللي حضرتك بتقول عليه. نعمل ايه في الاكتشاف ده؟ طيب انا هرد على الجزئيه دي من خلال الكارير كوتشنج. في الكارير كوتشنج الاهداف بتاعته حاجتين. اول حاجه الرضا الوظيفي، تاني حاجه النجاح الوظيفي. في الرضا الوظيفي بيقول ان كل شخص فينا جواه صندوق اسود، زي الصندوق الاسود اللي جوه الطيارات. بس الصندوق الاسود اللي جوانا مش جواه تسجيلات. الصندوق الاسود اللي جوانا جواه 4 قيم او 4 حاجات. اول حاجه القيم الوظيفيه. يعني ايه؟ يعني انا في الوظيفه اللي هشتغلها بدور على ايه؟ ممكن يكون خبره، ممكن يكون توازن بين حياه الشغل وحياتي الشخصيه، ممكن يكون بيئه عمل كويسه. فدي اول حاجه. انت بتدور على ايه؟ انا كحسين؟ لا مش حسين. ايوه حاجه انت بتدور على ايه؟ القيم الوظيفيه. تاني حاجه المهارات المحفزه. هو انا ايه المهاره اللي لما بستخدمها في شغلي ببقى مبسوط قوي؟ فدي تاني نقطه. تمام. تالت نقطه الكارير انترست او المجالات المحببه. زي ما حضرتك قلت، في المجالات اليدويه، في المجالات الذهنيه، في المجالات اللي فيها تفكير واستقصاء. رابع حاجه طبيعه الشخصيه. انا بحب ايه؟ هل احب اكون ليدر او قائد؟ هل احب اكون فولور او تبع؟ هل شويه كده وشويه كده؟ الكومباينيشن او تجميعة ال4 عناصر دول مع بعض بيوصلك في الاخر للرضا الوظيفي المطلوب. طيب احنا كده اتكلمنا في الجزء الاول بتاع هبقى مبسوط في انهي شغلانه.
هعرف اعمل ايه بقى؟ ده الجزء الثاني بالظبط. هعرف اعمل ايه بقى؟ ببدا اشوف هو انا ايه الوظائف اللي موجوده في الماركت او في السوق، وابدا اعمل حاجه اسمها كونجروينسي، ترابط ما بين الوظائف اللي موجوده في السوق دي والاربع عناصر بتوع الصندوق الاسود بتاعي. فكده عرفت درجات الرضا. لا بس في جزئيه، انا اسف، انا جالي يعني انا اعمل برضه في مجال التدريب زميل لحضرتك يعني. كنت بدرب حد فجي قال لي هو انا بعد فتره كده هو انا اكمل في المجال ده ولا انا عندي مجال فيه، انا عندي مقاولات وما اعرفش ايه اكمل فيها. قلت له الحقيقه اكمل في المقاولات، لانه هو كان مش هيحقق يعني من وجهه نظري مش هنجح في ده. ما انا ممكن احب حاجه وابقى مبسوط جدا بس انا مش هنجح هنا. انا بسال حضرتك اكتشف ازاي انا ممكن انجح في ايه. تمام، ده الجزء الثاني من الاجابه. في زي ما قلنا ان في صندوق اسود جوانا، في حاجه اسمها الصندوق الابيض للشغلانات بقى. ايه الصندوق الابيض؟ الابيض اوكي. بيقول لك ان في 3 انواع من السكيلز او المهارات المطلوبه لكل شغلانه. اول حاجه ورك كونتنت سكيلز، يعني مهارات ليها علاقه بالشغلانه. لو انا شغال مبرمج فانا محتاج اتعلم لغه برمجه. لو انا شغال مترجم فمحتاج اكون شاطر في اللغه. تمام. فدي المهارات اللي ليها علاقه بالشغلانه. تاني حاجه اسمها ترانسفيربل سكيلز، يعني مهارات بتتنقل معايا من حته لحته. فلو انا شغال في مجال وبعرف واكتب ايميل فيه في شغلانتي، لما اجي احول لشغلانه تانية كتابه الايميل مش هنساها، فدي ترانسفيربل. اخر حاجه السيلف مانجمنت سكيلز او المهارات بتاعه اداره الذات بقى بالظبط وقدراتك. بالثلاث حاجات دول ببدا ادي لنفسي تقييم درجه احترافيتي في المهارات دي عامل ازاي، ومن خلالها بتطلع بخريطه كده بتقول لك ان كل شغلانه من الشغلانات اللي انت بتفكر فيها ودي المهارات بتاعتها انت درجه استعدادك الوظيفي، ولو رحت الشغلانه دي هتنجح فيها بنسبه قد ايه من خلال ما ده سؤال، لانه احنا عندنا كده بالمثل البلدي كل واحد في نفسه ملك، كل واحد يعتقد انه افضل الناس في كل شيء. تمام. اقيم بشكل موضوعي ازاي؟ تمام. انت في الكارير كوتشنج عامه، انت كشخص او كشاب بتبدا تدي نفسك التقييم، ويبدا الكوتش يتكلم معاك في التقييم ده. وبيسالك مجموعه من الاسئله بطريقه معينه بتبقى اوبن اندد او مش يس اور نو او كده. فبيبدا من خلالها زي ما بنقول بالانجليزي يديك ديبر او يوصل لاعماق اجابتك للسؤال ده. فمن خلالها يعمل زي ريكتيفيكيشن او تصحيح للسكور اللي انت اديته ده. فبناء عليه تبدا خلاص انت حطيت السكور. يعني انت محتاج حد يساعدك في ده. بالظبط. بس عشان نوضح الحته دي، هو الكوتش مش بينصح، الكوتش بيسال اسئله بتثير الذهن فيبدا انت اللي تحدد برضه. بالظبط. هي دي جمال الكوتشنج، ان هو مش تريننج. فالتريننج بيبقى انت جايب مشكله وانا بديك الحل كترينر. الادفايزنج ببقى انا خبير في مجالي فبتقول لي انت عملت ايه، فبقول لك انا عملت ايه، انا بنور لك حتت كده بالظبط وانت هتمشي فيها. بالظبط يا فندم. شرفتنا جدا وبشكرك، ويمكن يعني ده مجال مهم جدا ان كل حد يقدر يكتشف هو افضل في ايه وهيقدر يعمل ايه. شرفتنا. شكرا حسام ابو النصر المدرب المعتمد والكارير كوتشنج او كوتش يعني. شكرا جزيلا استاذ حسام وكل التحيه. بشكر حضراتكم، ودايما كل سنه وحضراتكم طيبين، ويا رب دايما اليوم المقبل افضل كثيرا من ايامنا الماضيه. في امان الله. شكرا جزيلا.